كل مرة بتقول فيها حاضر بس عشان ترضي اللي قدامك، انت بتمسح جزء من شخصيتك وبتحرق أغلى كنز تملكه في حياتك. تخيل معايا انك عايش جوه بنك، بس البنك ده مش بيخزن فلوس، ده بيخزن طاقة ووقت. كل يوم الصبح بينزل في حسابك رصيد محدود جدا، وفجأة يجي زميلك يطلب منك شغل مش بتاعك، فتقول أكيد من عيوني. يكلمك صاحبك عشان تخرج خروجة انت مش طايقها، فتقول ماشي يلا بينا. مديرك يرمي عليك تاسكات زيادة من غير مقابل، فتقول تمام تحت أمرك. تيجي في آخر اليوم تفتح حسابك عشان تسحب شوية وقت لنفسك، لصحتك، لأحلامك، تلاقي الرصيد صفر. احنا اتربينا على كذبة كبيرة جدا، كذبة إن الشخص الطيب أو الجدع هو اللي بيقول دايما نعم. بس الحقيقة اللي محدش قالها لك هي إن النعم المستمرة دي مش بتجيب لك الحب، دي بتجيب لك الاستغلال. طيب ليه الكلمة المكونة من حرفين بس، كلمة لا، بترعبنا بالشكل ده؟ وإزاي الكلمة دي لو عرفت تستخدمها صح ممكن تكون أقوى سلاح يغير مسار حياتك بالكامل؟ ركز معايا لأن اللي هقولهولك دلوقتي ممكن ينقذك من سنين سحلة وضياع واستنزاف. عشان نفهم ليه بنخاف نقول لأ، لازم نرجع لورا شوية، لورا كتير في تاريخ البشرية. عقلك متبرمج من آلاف السنين إنه يعيش جوه قبيلة. في الزمن ده لو القبيلة رفضتك أو طردتك، ده كان معناه الموت. عقلك الباطن لسه عايش في الرعب ده. كل مرة بتفكر تقول فيها لأ، عقلك بيترجم ده لإنذار خطر. لو قلت لأ هيزعلوا، ولو زعلوا هيطردوني من حياتهم، ولو بقيت لوحدي هضيع. الخوف من الرفض هو اللي بيخليك توافق على حاجات بتموتك من جوه. بس هنا بتظهر المشكلة الحقيقية، قانون التكلفة البديلة. في الاقتصاد مفيش حاجة ببلاش، وفي الحياة كمان مفيش نعم ببلاش. أي نعم بتقولها لغيرك هي في الحقيقة لا بتقولها لنفسك. لما قلت نعم لخروجة ملهاش لازمة وانت تعبان، انت قلت لا لصحتك ولجسمك اللي محتاج يرتاح. لما قلت نعم لشغل زيادة بيستنزفك، انت قلت لا لوقت كان ممكن تقعده مع عيلتك أو تطور فيه مهارة تانية. المشكلة إنك بتدفع التمن من حسابك أنت، مش من حسابهم هم. لكن في سر غريب جدا في علم النفس البشري عايزك تركز فيه كويس. إحنا بنفتكر إن الموافقة الدايمة هي اللي هتخلي الناس تحبنا وتقدرنا، صح؟ الحقيقة هي العكس تماما. الناس مش بتحترم الشخص المتاح دايما. فكر فيها، أي حاجة متوفرة بزيادة وسهلة قيمتها بتقل. الذهب غالي عشان نادر، والرمل رخيص عشان موجود في كل حتة. لما بتبدأ تقول لأ، أنت بتبعت رسالة غير مباشرة للي قدامك، بتقول له أنا وقتي غالي وأنا عندي أولويات. في الأول الناس اللي اتعودت تستغلك هتتضايق، وده طبيعي لأنك قفلت الحنفية اللي كانوا بيشربوا منها ببلاش. بس مع الوقت الضيق ده بيتحول لاحترام. الناس بتحترم الشخص اللي بيحترم نفسه وبيرسم حدود. الكاريزما الحقيقية والثقة بالنفس بتبدأ من قدرتك على رسم حدود واضحة وممنوع حد يتخطاها. طيب إزاي تبدأ تقول لأ من غير ما تحس بالذنب أو تبان شخص عدواني؟ في قاعدة بسيطة جدا ممكن تقلب الموازين لصالحك، اسمها قاعدة الثواني الثلاث وقانون السياسة الشخصية. أولا، إياك ترد في نفس اللحظة. لما حد يطلب منك حاجة، عقلك التلقائي بيبقى عايز يقول حاضر بسرعة عشان يهرب من الكسوف وتوتر الموقف. ادفع التوتر ده بجملة سحرية: هبص بجدولي وارد عليك. الجملة دي بتديك مساحة تفكر، بتكسر رد الفعل التلقائي، وبتحسس اللي قدامك إن وقتك فعلا مشغول ومنظم. ثانيا، استخدم السياسة الشخصية بدل الرفض الشخصي. يعني بدل ما تقول أنا مش هقدر أساعدك في الشغل ده عشان مش عايز، قول أنا عندي سياسة إني ما باخدش أي شغل إضافي قبل ما أخلص اللي في إيدي عشان أطلعه بأعلى جودة. أنت هنا مش بترفض الشخص نفسه، أنت بتطبق قاعدة عامة في حياتك. الأسلوب ده بيشيل الحرج تماما، وبيخلي الرفض منطقي ومحترم جدا. في النهاية عايز أرجع بيك للبنك اللي اتكلمنا عنه في الأول. رصيد وقتك وطاقتك هو الحاجة الوحيدة اللي لو ضاعت مستحيل ترجع تاني. كل مرة بتكتم فيها كلمة لا عشان تتجنب مواجهة صغيرة مع حد، انت بتخلق صراع أكبر بكتير جوه نفسك. صراع مع إحساسك بالقهر وبالاستنزاف، وبإنك عايش حياة بتخدم أهداف وراحة ناس تانية غيرك. كلمة لا مش قلة ذوق ولا إهانة ولا أنانية. كلمة لا هي جدار حماية بتبنيه حوالين أحلامك وصحتك النفسية وسلامك الداخلي. المرة الجاية اللي حد يطلب منك حاجة انت مش عايزها أو بتيجي على حسابك، افتكر انك مش مجبر تكون البطل المتاح في قصة حد تاني. لو ده معناه انك هتبقى الضحية في قصتك انت، اتعلم تقول لا عشان تعرف أخيرا تقول نعم لنفسك.